اليوم همست في أذن أخي الحبيب الشيخ ماهر عن أحد المتسابقين من إحدى الجمهوريات، قلت له: أمتأكد أن ليس أصله عربي؟ يعني أنا أنظر أرى الملامح مثلا أوزبكستان أو طاجكستان وأسمع صوت عربي 100%، ليس 99، 100%. كيف حدث هذا؟ وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. وكان ختام جلستنا مسك كما رأينا. بالله عليكم، هذا الذي كان يقرأ أملك هو أم بشر؟ تبارك الله، تبارك الله، سبحان المعطي الوهاب، سبحان من قال: ولقد يسرنا القرآن للذكر. إخواني الكرام، يعني مهما شكرنا ربي قليل. يا ربي لك الحمد، يا ربي لك الحمد، يا ربي لك الحمد.